كان يا مكان، قصة وعبرة ورحلة من قديم الزمان. كان يا مكان، عالم مسالم وفارس وظالم، إنس وجان. كان يا مكان، كان يا مكان. إذا سمعت أو شفت من حدا شي ما عجبك التمس له عذر، وإذا ما لقيت فقول لعله عنده عذر وأنا ما بعرفه. كان يا مكان بقديم الزمان، كان في رجال غني ساكن بقصر كبير وعنده خادم فقير. كان الغني كل يوم الصبح بيروح على الشغل، وبيكون الخادم واقف برا وبيسلم عليه بالروحة وبالرجعة، وهالغني ما بيرد السلام. وكان يتضايق من هالنشافة ويقول بقلبه يعني السلام لله. وبيوم لاحظ الغني هو وراجع على البيت إنه الخادم عم يلم من مخلفات الطعام وينقي منهم ويحطهم بكيس وياخده. تاني يوم لقى الخادم كيس بنفس مكان سلة المهملات يلي برا، بس فيه طعام نظيف ومرتب. أخذ هالخادم هالكيس هو وفرحان لبيته، وصار الخادم كل يوم يلاقي هالكيس ياخده ويروح لبيته وهو معه طعام لعيلته ليوم كامل، وأحيانا يزيد، حتى صار هالكيس شي يومي وروتيني لفترة طويلة من الزمن. وكان دائما يتساءل هو وزوجته مين صاحب هالكيس يا ترى؟ وبيوم هو وفايت الخادم الصبح شاف في ناس فايتة طالعة عجقة وجوه حزينة، وهون عرف إنه توفى سيده. والأيام يلي إجت ما عاد في كيس، فقال لنفسه مين عم ياخد هالكيس بدالي؟ بلكي بهالعجقة في حدا عم ياخده بهالمناسبة الحزينة. وبعدها ساءت حالة هالخادم المادية، لأن هالكيس كان عم يرفع عنه مصروف الأكل. فراح لعند زوجته، راح لعند زوجة المتوفي يشكي لها همه وطلب زيادة أجرة. فهون استغربت وقالت له صار لك زمان عنا، كيف كان عم يكفيك المصروف وهلأ الأمور ساءت؟ في شي صاير معك وأنا ما بعرفه؟ فهون حكى لها قصة الكيس وسألته من إمتى ما عاد لقيته؟ حكى لها من وقت ما كان في عجقة اختفى الكيس. هون عرفت الزوجة والخادم إنه زوجها المتوفي هو صاحب هالكيس، وقررت إنه تكمل يلي بدي فيه زوجها. وهيك رجع الكيس، بس هالمرة بإيد ابن الغني. كان كل يوم الصبح يدق عليه الباب ويعطيه الكيس، وكان الخادم يتشكره والابن كمان يدير ظهره وما يرد عليه. وبيوم اتضايق الخادم من عدم الرد وقال له بصوت عالي يا أخي السلام لله. فانتبه الشاب ورد السلام وقال له لا تآخذني، بس أنا سمعي ضعيف لأبي. هون بكي الخادم كتير وقال لحاله قديش نحن منسيء الظن بالآخرين وما منحس على حالنا. التماس العذر للآخرين قيمة أخلاقية كتير عظيمة، فقدها الكتير منا. نملة عزلت سليمان عليه السلام. كان يا مكان، قصة وعبرة ورحلة من قديم الزمان. كان يا مكان، عالم مسالم وفارس وظالم، إنس وجان. كان يا مكان، كان يا مكان.